البارحة حلمت بيك حلم. هاي هل قد انت تفكر بيه حتى تحلم بيه؟ اخر شكر اخر شخص تفكر بيه تحلم بيه، انت اخر شخص افكر بيك. شنو حلمت بيه؟ حلمت بالحليم انه انت لابسه دشداشه سوداء. ايه. يعني اكيد ما راح اموت مو؟ الاعمار بيد الله، بس احتمال ايه. ولابسه شو اسمه عباية. بس لا تنسى ترى حلفتك بداعة امك تحكي الحلم الصدقي، مو تكذب علينا. قسما بالله هو هذا الصدق. يلا. لابسه عباية وشال، واني لابس عقال وعبايه، يعني اكيد ما راح نتزوج مو؟ نعم. المهم فانت جيت علي شنو قلت يلا حسام اليوم مثل ما وعدتني انت شوفنا مكان حلو. فانا اخذت شنو؟ اخذتك المكان كله ورد، ورد الوان الورود، وبي جسر، وبي من هنا نهر ومن هنا نهر، يعني اكيد ما راح اموت. ما راح اموت. احتمال ايه. كمل. مزرعة تخبل خبال، واذا بيك تشوفين المزرعة وتنشلبين. انشلبتي يما يما، انا ما مصدقه، انا ما مصدقه، وتقوم تطلعين السناب بالصابرين، ما مصدقه حسام، انا ما مصدقه. يعني انت اخذتني للمزرعه وانا شفت المزرعة وما مصدقه. لا لا بس لحظة، انت لا قبل تاخذين على نفسك انه انت تقولين طلي، لا مو انت مو طلي. المزرعة يعني بيها ورد وهاي، يعني شغلات حلوة، يعني ادري بيك شفت الخضار وانت يعني ما تحملتي، بس يعني مو طلي. فالمكان شنو هو؟ بعدين انت عايش لابسه ابيض صدق يعني لا بس شنو هو المكان يخبل. فانت هنا ايش قلتي لي؟ قلت لي حسام انا ما عندي ثقة بيك. هاي منتهين منها. ايه. وانا انصدمت وكلش يعني ضحكت. اكيد ما عندي ثقة بيه. هاي منتهين منها. طبعا. إيه. فانا قلت لك شنو القريب بالموضوع؟ اكيد انت ما عندك ثقة بيه. كان تقول لا انا ما اثق بيك. قلت لك يعني شلون؟ كانت تقول انت تكذب علي. ايه. هنا أنا استغفر الله بعد ما اقدر اكمل، استغفر الله. وانت ليش ساحت روحك؟ لأن لا كمل لنا الحلم، احنا منتظرين النهاية. يعني هو صار اللي صار. شنو هو اللي صار؟ يعني العفو يعني اختي، ها بس العفو يعني الرحمة. يعني لزمت ايدك.